الحمد لله راه كاين بالنسبة للتراث اللامادي كاين مساطر، كاين اطار قانوني اللي تنشتغلوا عليه، وكاين هيئات تقييم هي اللي تنشتغلوا معاها. اللي خص الناس كذلك يعرفوا بان هو ما يمكن لك في اطار هذه الاتفاقية ديال 2003 مرتبطة بالتراث اللامادي ان ما يمكن لك تسجل الا عنصر كل سنتين، فلهذا بطبيعة الحال هذا الشيء تياخذ الوقت لا لنا ولا جميع الدول بطبيعة الحال اللي انخرطه في هذه الاتفاقيه. فبالتالي هذه هي رسالتي للمجتمع المغربي، ما تبقاوش ديوها بزاف داكشي اللي تيتكتب على مواقع التواصل. بطبيعة الحال y a de l'instrumentalisation، ولكن الواحد حنا مغاربه، حنا ناس مثبتين، حنا ناس عاقلين، حنا ناس تنشوفوا بعيد، حنا ما غندخلوا شيء في هذا الشيء ديال بعض الاحيان تيكون حماق، وحنا تنشاهدوا للاسف الشديد ما يقع منذ اشهر حول هذا التراث. فبالتالي اطمأنوا، وزارة الثقافة تشتغل، اللجنة الوطنية تشتغل، والمندوبية الدائمة لدى اليونسكو تشتغل، فالحمد لله ما يكون خير.